يشفي مقرئي من كان دوما بذكره يتغنى، والحال تحسن لما أحسن بالله ظنا، أحسن بالله ظنا. يشفي مقرئي رب البرايا المبتدي بالعطايا، عافى وحط الخطايا وزاد أجرا وحسنا، وزاد أجرا وحسنا. نادتك كل العيون في عبرة وشجون، دعت بدمع هتون، يزول ليل المعنى، يزول ليل المعنى. عذ بالقدير الكريم المستعان الرحيم من كل جرح أليم أثار في القلب حزنا، أثر في القلب حزنا. يشفيك رب العباد بعد العنا والسهاد، يؤتيك نور الفؤاد، يعطيك ما تتمنى، يعطيك ما تتمنى.